السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي الأعزاء، متابعيني الكرام، أهلا ومرحبا بحضراتكم. النهارده إن شاء الله عز وجل مع موعدنا مع طلاب الصف الثاني الثانوي. النهارده يا شباب بإذن الله تعالى سنقوم بحل تدريبات كتابي الامتحان والأضواء على درسي علم المعاني، الإيجاز والإطناب. سنبدأ أولا بكتاب الامتحان. يلا كده يا شباب مع بعض نركز. صفحة 88. السؤال بيقول: حدد موضع الإيجاز والإطناب وبين نوعه فيما يلي. رقم 1: قال الشاعر: لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. طبعا هنا الشاعر بينهى الإنسان أن يقوم بعمل شيء ذميم وينهى الناس عنه، فهو عار. فبالتالي هنا في إيجاز بحذف المبتدأ وتقدير الكلام، فهو عار. فبالتالي الإيجاز عندي في الشطر الثاني من البيت. رقم 2 يا أولاد: لو أن الباخلين وأنت منهم رأوك تعلموا منك المطالة. طبعا لاحظ معايا كده ان في شرطين خلاص بينهم جملة وأنت منهم، فبالتالي ده إطناب عن طريق الاعتراض. إطناب عن طريق يا أولاد الاعتراض. طيب، وهنا إطناب عن طريق الاعتراض للذم، بيذم الإنسان البخيل. رقم 3 يا أولاد: وما بي إلى ماء سوى النيل غلة، ولو أنه استغفر الله زمزم. طبعا هنا برضو لاحظ معايا كده ان هو بيقول ان انا لو عطشان وشديد العطش مفيش مياه هتروي عطشي الا مياه النيل، حتى لو كانت هذه المياه هي مياه ولاد زمزم. فبالتالي عندي في جمله اعتراضيه خلاص للكسره في الكلام اللي هي استغفر الله. طبعا هي موجوده بين شرطتين. طبعا يا شباب مش لازم يحط لك جمله الاعتراض بين شرطتين، فبالتالي هنا استغفر الله ده اطناب عن طريق الاعتراض للدعاء. قل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. طبعا هنا يا أولاد قل ابن أنثى وإن طالت سلامته، آدي اللي أنا كنت بتكلم فيه، اللي هو مش شرط إن جملة الاعتراض تكون بين شرطتين. هنا يا أولاد وإن طالت سلامته، طبعا دي يا أولاد إطناب عن طريق الاعتراض. يوما على آلة حدباء محمول. طبعا هنا محمول يا أولاد اسم مفعول، فبالتالي هنا في إيجاز بحذف الفاعل. إيجاز بحذف يا أولاد الفاعل، لأن محمول اسم مفعول جيء من فعل مبني للمجهول. رقم 5 أولاد: تقاد لك الأبطال قبل لقائهم لأنهم من نقع جيشك قد عموا. طبعا هنا أولاد تقاد، طبعا هنا الفعل مبني المجهول، وسيادتك أول ما تشوف فعل مبني المجهول اعرف على طول إن أنت عندك إيجاز بالحذف، والحذف هنا أولاد هو حذف الفاعل. لأنهم من نقع جيشك قد عموا. طبعا ده إطناب عن طريق التعليل، لأن الجملة هنا علاقتها من قبلها تعليل. أعفة ذكرت في الوحي عفتهم، لا يطمعون ولا يزري بهم طمع. طبعا هنا أولاد أعفة كلمة نكرة بدأت بها الجملة وهي مرفوعة، فبالتالي هنا في مبتدأ محذوف هم أعفة، يبقى هنا في إيجاز بالحذف وتقدير الكلام هم أعفة. رقم 7: وأرق العين والظلماء عاكفة، ورقاء قد شفها إذ شفني حزن. طبعا هنا أولاد إذ شفني، طبعا ده إطناب عن طريق الاعتراض. رقم 8 أولاد: فرية منه ومكر فالبكى ليس محمودا إذا لم ينفعه. طبعا هي برضو هي فرية، فبالتالي هنا في إيجاز بحذف المبتدأ. برضو عندنا ليس محمودا، محمود أولاد اسم مفعول، يبقى هنا في إيجاز بحذف الفاعل. أنبئت الفاعل مبني المجهول، احنا في السؤال رقم 9 أنبئت. طبعا هنا أنبئت هنا في إيجاز بحذف الفاعل. أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمون. طبعا هنا أولاد عارفين إن الشطر الثاني من البيت إذا ختم بحكمة ده بنسميه إطناب عن طريق التذييل وللتأكيد. إطناب عن طريق التذييل للتأكيد. السؤال رقم 10 أولاد: لولا الذي غرس الشتاء بكفه لاقى المصيف هشائما لا تثمر. طبعا هشائما ولا تثمر بنفس المعنى أولاد، بنفس المعنى. فبالتالي هنا أولاد ده إطناب عن طريق الترادف للتأكيد. إطناب عن طريق الترادف للتأكيد. طبعا سيادتك عارف إن لما تكون الكلمتين بنفس المعنى ده بنسميه إطناب بالترادف. سؤال 11 يا أولاد: من القوم لا يرعون حقا لشاعر ولا تقتدي أفعالهم بفعلك. طبعا هنا أولاد هم من القوم أو مجموعة من القوم أو بعض من القوم، فبالتالي هنا في إيجاز بحذف المبتدأ. سؤال 12 يا أولاد: قال تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم
ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. طبعا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا طبعا ده إطناب عن طريق التفصيل بعد إجمال. ولاحظوا معايا برضو عندي وبالوالدين إحسانا، هنا في إجاز بحذف الفعل وتقدير الكلام أحسنوا خلاص بالوالدين إحسانا وأحسنوا بالوالدين إحسانا، فبالتالي هنا في إطناب وفي إجاز في الآية يا أولاد. رقم 13 قال تعالى فاسجدوا لله واعبدوا، فاسجدوا لله واعبدوا، هنا في إجاز بحذف المفعول به أي واعبدوه بالعلم به. طيب رقم 14 يا أولاد قال تعالى وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. طبعا ملاحظ معايا كده ان هو أجمل في الأول النبيين، وبعد كده بدأ يفصل الأنبياء، عندنا نوح إبراهيم موسى عيسى، فده إطناب عن طريق التفصيل بعد إجمال. رقم 15 أولاد قال تعالى ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. طبعا ده يا أولاد إجاز عن طريق القصر، يعني إن يعني قتل النفس فنأتي به القاتل فيعدم حفاظا على الأرواح والدماء، فبالتالي هنا أولاد آية لكم في القصاص حياة ممكن تكتب فيها مجلدات وكتب، فبالتالي ده إجاز عن طريق القصر. 16 يا أولاد قال تعالى رب اغفر لي ولوالدي ومن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. طبعا رب اغفر لي أدي الخاص ولوالدي أدي العام، يبقى هنا أولاد إطناب عن طريق ذكر العام بعد الخاص، إطناب عن طريق ذكر العام بعد الخاص. رقم 17 أولاد قال تعالى وجاء ربك والملك صفا صفا. طبعا هنا أولاد هنا في إجاز بحذف المضاف وتقدير المعنى وجاء أمر ربك، فهنا إجاز بحذف مضاف، وبرضه عندنا في إطناب عن طريق التكرار صفا صفا للتأكيد. سؤال يا أولاد 18 قال تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. طبعا هنا أولاد ده إطناب عن طريق ذكر الخاص خلاص بعد العام، ذكر الخاص بعد العام للتأكيد عليه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. طبعا هنا في كل خير ده إطناب عن طريق التسجيل للتأكيد. سؤال 20 من كتاب الامتحان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. طبعا هنا أولاد إطناب عن طريق إجاز عن طريق القصر، وهو أن الإنسان إذا لم يخشى الله عز وجل ولم يستحي فيفعل ما يشاء، فبالتالي هنا هذه الكلمات القليلة يعني ممكن نكتب فيها كتب كثيرة جدا، فبالتالي ده إجاز عن طريق القصر. سين 21 والأخير يا أولاد عندنا من كتاب الامتحان أكلت خبزا وماء. طبعا هنا في إجاز بحذف الفعل تقدير الكلام أكلت خبزا وشربت ماء يا دكاترة. وكده يا شباب نكون بفضل الله عز وجل انتهينا من حل تدريبات كتاب الامتحان. مع بعض يلا يا شباب نشوف على طول تدريبات كتاب الأضواء على درس الإجاز والإطناب. طبعا التدريبات صفحة 78. رقم 1 يا أولاد اقرأ ثم أجب. قال قطري ابن الفجاءة فصبرا في مجال الموت صبرا فما نيل الخلود بمستطاع. السؤال الأول بيقول لك ميز مما يلي موطن الجمال في قوله فصبرا. طبعا هنا أولاد إجاز بالحذف وتقدير الكلام فاصبر صبرا، فاصبر يا أولاد صبرا. طبعا الفكرة التي تتناولها البيت هو أن الإنسان عليه أن يصبر ويتجلد عند الموت، فلن يستطيع الإنسان أن يحصل شيئا إلا وقد قدر الله عز وجل له. رقم 2 يا شباب من تدريبات كتاب الأضواء اقرأ ثم أجب. قال تعالى ألا له الخلق والأمر. ميز مما يلي وسيلة القصر في القول الرباني السابق. طبعا ملاحظ معايا كده طبعا ألا دي استفتاحية، له الخلق له جار مجرور خبر مقدم، الخلق مبتدا مؤخر، فبالتالي هنا القصر عن طريق التقديم والتأخير، يعني الإجابة رقم باء تقديم ما حقه التأخير. حدد نوع الإجاز في القول القرآني السابق موضحا ما أوجزه. طبعا هنا أولاد إجاز عن طريق الكسر، يعني 4 كلمات أو 5 كلمات ولكن لها المعنى الكثير، وهو أن الله عز وجل له كل شيء، خلق السماوات وخلق الأرض وبيده كل شيء، بيده مفاتيح الغيب ومفاتيح السماوات ومفاتيح الأرض، وأن الله عز وجل إذا قال الشيء كن فيكون. فبالتالي أولاد هنا كلمات قليلة أدت معاني كثيرة، فده بنسميه إجاز عن طريق الكسر. سين 3 يا أولاد اقرأ ثم أجب. قال الشاعر وما بي إلى ماء سوى النيل غلة ولو أنه أستغفر الله زمزم. طبعا هنا
لسه قايلين المثال ده في كتاب الامتحان. ميز مما يلي الإطناب في الباء. طبعا هي إطناب عن طريق الاعتراض، إطناب عن طريق الاعتراض. رقم 4 يا شباب، اقرأ ثم أجب. أكلت خبزا وماء. طبعا في الجملة السابقة إيجاز بالحذف، وضحه وقدر المحذوف. طبعا هنا إيجاز بحذف الفعل، وتقدير الكلام أكلت خبزا وشربت ماء. سين 5 دكاترة، اقرأ ثم أجب. قال الحطيئة: من يفعل الخير لا يعدم جوازيه، لا يذهب العرف بين الله والناس. طبعا هنا الشاعر ختم البيت بالحكمة، فده إطناب عن طريق التسهيل، إطناب عن طريق أولاد التسهيل. 2 يا أولاد في نفس السؤال، لله غيب السماوات والأرض، حدد نوع الإيجاز. طبعا الإيجاز عن طريق الكسر، إيجاز يا دكاترة عن طريق الكسر. لأن الله عز وجل يعلم كل شيء في السماوات وفي الأرض، ويعلم الغيب ويعلم ما تكون الصدور. فبالتالي هنا أولاد كلمات قليلة تؤدي الكثير من المعاني، فده بالتالي إيجاز عن طريق الكسر. سين 6 يا أولاد، قال اقرأ ثم أجب. قال أبو تمام: يا صاحبي تقصيا نظيركما، ترايا وجوه الأرض كيف تصور، ترايا نهارا مشمسا قد شابه زهر الربا فكأنما هو مقمر. ميز نوع المحسن البديع في البيت الثاني. طبعا عندنا نهار مشمس ومقمر. طبعا نهار ومقمر هنا طباق، وطباق إيجابي كمان يا أولاد. سين 7 يا شباب، اقرأ ثم أجب. قال واصل ابن عطاء في خطبته: تواضع كل شيء لعظمته، وذل كل شيء لسلطانه. طبعا هنا الجملتين بينهم ترادف، فده إطناب عن طريق الترادف للتأكيد. رقم 8 يا دكاترة، عين الإيجاز والإطناب ونوع كل منه وقيمته في الأساليب الآتية. قال تعالى: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم، ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي وإلي المصير. طيب، طبعا هنا أولاد في طبعا إطناب عن طريق التعليل في جملة إن الشرك ظلم عظيم، ده إطناب عن طريق التعليل. الجملة دي علاقتها من قبلها تعليل. برضه يا شباب عندنا وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه. خلاص خلي بالك هنا إطناب عن طريق ذكر الخاص بعد العام. والديه ده عام وأمه خاص للتأكيد. أن اشكر لي ولوالديك. خلاص لي لوالديك، هنا لي خاص، والديك عام، يبقى ذكر العام بعد الخاص. رقم باء يا أولاد، قال ابن رومي: توخى حمام الموت أوسط صبيتي، فلله كيف اختار واسطة العقد. طبعا هنا يا أولاد توخى واختار ده إطناب عن طريق الترادف، الكلمتين بنفس المعنى. كيف اختار واسطة العقد، طبعا ده إطناب عن طريق التسجيل. جاء رقم جيم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. طبعا ده إطناب عن طريق ده يا أولاد إيجاز عن طريق الكسر، لأن الكلمات قليلة يعني تحمل معنى كثير جدا، وأن الله عز وجل حرم الظلم على نفسه وحرم الظلم على عباده، فكيف للعباد أن يظلموا. هنكتب كثيرا جدا في هذا الموضع من الكلام. رقم د، قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. طبعا هنا توعدون، هنا في إيجاز بحذف المفعول به، توعدونها اللي هي الجنة يعني. رقم ه يا أولاد والأخير عندنا من أسئلة كتاب الأضواء. قال تعالى: قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. طبعا هنا في إيجاز بحذف المبتدأ، وبعدين سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. طبعا ده إطناب عن طريق التعليل. كده يا شباب نكون بفضل الله عز وجل خلصنا النهارده حل تدريبات كتاب الأضواء والامتحان على درس الإطناب والإيجاز. نتمنى الله عز وجل التوفيق والسداد في كل أمورنا، وندعو الله عز وجل لكم التوفيق والسداد. إلى أن نلتقي، دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجوم نمر كالألحان، نصطاد أحلاما وعمرا هاني، ونرتب